السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنىكم تكونوا في افضل الاحوال الاخوان، وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو الا جات على خاطركم. وتحياتي من هذا المنبر المدينة الجديدة اللي فكرت في هذا السيد هذا ووضعته نجم في ليلة النجوم في مدينة الجديدة. تبارك الله عليكم، وتحياتي للمغاربة من طنجه للقويره، وما نساوش المغاربة المقيمين في الخارج. تبارك الله عليكم اخوتي، وراه ما عمرنا نساو البرونزيه في الاولمبيات، وراه ما عمرنا ننساو كاس افريقيا للمحليين، وما عمرنا ننساو كاس العرب مؤخرا. فهاد السيد راه حط الكره المغربية في واحد المكانة عالية، والسيد هذا راه غالي على قلوب المغاربة، والمغاربة كلهم كيحبوه. فشكرا لك طارق السكتيوي. الرسالة اللي بغيت نمرر واللي عليها قلت لكم بارطاجيو الفيديو الاخوان، الله يجازيكم بخير، بان بغينا نوصلوا واحد الرسالة. هذه اسبوع وايام بس كاس افريقيا هنا في بلادنا، راه ما عمرنا غندموا على حيت ما ديناش كاس افريقيا. بغينا غير نعرفوا الجامعة مصمكاها والمدرب تا هو مصمكها اللي هو وليد الركراكي. بغينا غير نطمنوا على المنتخب ديالنا الاول وشكون اللي غيقودو في المستقبل. هل واش غيبقى وليد الركراكي؟ يخرجوا يبينوا لنا، راه الشعب المغربي كله باغي يعرف واش غيبقى وليد الركراكي في قيادة المنتخب الوطني في كاس العالم في امريكا او لا غيتم هناك التغيير. هادشي اللي بغينا نعرفه. وتبارك الله عليكم اخوان، وبارطاجيو هذا الفيديو، وتحياتي لكم.